لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الوقوف بعرفة. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. هذا الركن الثاني من أركان الحج. وعرفة أرض واسعة، هذه عرفة ويقال لها عرفات. هناك كان سيدنا إبراهيم عليه السلام، جاءه جبريل عليه السلام وعلمه أحكام الحج. نعم، الحج ليس خاصا بنا نحن أمة النبي صلى الله عليه وسلم، بل كان قبلنا حج. أما الكعبة فكانت قبل إبراهيم كذلك، سيدنا آدم عليه السلام هو الذي بناها. فلما جاء جبريل وعلم إبراهيم عليه السلام الحج قال له: عرفت؟ قال: عرفت. فسميت هذه الأرض بعرفة على هذا التفسير. أما ما يقوله البعض فهذا لم يثبت، يقولون لأنه التقى آدم وحواء بعد نزولهما من الجنة إلى الأرض. هذا حصل أنهما التقيا هناك في عرفات، لكن ليس لأجل هذا سميت بعرفات. ففي أي موضع أراد الحاج أن يقف في عرفة طالما ضمن الحدود فهذا يصح وقوفه، ولو كان ماشيا أو نائما أو راكبا أو محمولا أو في السيارة، في أي جزء في أي طرف من أطرافها يصح هذا، ولو لم يكن على جبل الرحمة. جبل الرحمة هذا جبل في وسط عرفات، وهو جبل مبارك له أشياء عندنا في الإسلام وبركات، والنبي وقف في حواشيه عليه الصلاة والسلام، يعني في الحجارة الصخرات المفترشة أسفل جبل الرحمة. لكن ليس شرطا أن يقف الإنسان على هذا الجبل ليصح منه الوقوف. والنبي يقول صلى الله عليه وسلم: الحج عرفة، فمن أدرك عرفة أدرك الحج، ومن فاته عرفة فاته الحج. متى يبدأ الوقوف؟ عندنا من الزوال، من زوال شمس يوم 9 من ذي الحجة، هو يقال له يوم عرفة، إلى فجر ليلة العيد. وهنا عند الشافعية أحبابي يستحب أن يجمع بين الليل وبين النهار، يعني يقف قبل الغروب، تغرب شمس يوم عرفة وهو على أرض عرفة، ويدخل المغرب وهو هناك، فيكون أدرك جزءا من الليل وجزءا من النهار. وهذا خروجا من الخلاف، لأن بعض العلماء اشترط للوقوف أن يجمع بين الليل والنهار. لذلك هذه المناسك لا بد للواحد منا أن يتقنها. وهذا اليوم يوم عرفة هو أفضل أيام السنة، ومن لم يكن بعرفة يستحب له صومه. أما الذين في المناسك أي في الحج فلا يصومون، بل يتضرعون إلى الله بالدعاء والذكر وقراءة القرآن.